الطريقة اللي كتدل على أن الذكر جاهز 100%. ما شاء الله. الذكر اللي عندنا هما هادو الإخوان. عندنا الذكر هذا اللهم بارك، هاد الذكر هذا اللهم بارك، الذكر أهو كما كتشوف. هادو هما الذكر. السلام عليكم اخواني، اش كتعاودوا كلشي بخير مزيانين؟ كنتمنى تكونوا بصحه جيده وكانا مزيانه كما العاده ان شاء الله. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نلاقيو ان شاء الله الازواج ديالنا ديال البادجي. غنعملوا كل ذكر خليناه لمده اسبوع في القفص بوحديتو، وعملنا له ولا الطيور كاملين عملنا لهم الفيتامين اللي هو روكساسان، كاملين عملنا لهم 5 ديال القطرات الشرابه ديال روكساسان لمده اسبوع الاخوان، يعني دازت سيمانه عملنا لهم ديك روكساسان. راه ان شاء الله يكونوا بخير وعلى خير. حتى الاناث كانوا جوج ديال الاناث فيهم الرشحه، يعني بحال اللي كيعطسوا الاخوان. دابا الحمد لله من بعد التريتمون راهم رجعوا بخير وعلى خير. دابا ان شاء الله غنشوفوا الاناث ديالنا وغنشوفوا كل ذكر اش من انثى غنعطيو له. بقاو معنا الاخوان نشوفوها. الذكور اللي عندنا هما هادو الاخوان. عندنا الذكر هذا اللهم بارك، فتحوا الباب نشوفوه، ها هو اللهم بارك هاد الذكر هذا. وعندنا ما شاء الله هاد الذكر هذا اللهم بارك، اقدم ذكر كاينه في السجنه. وعندنا الذكر هذا كنا شريناه فرخ ما شاء الله وكبر اللهم بارك، رجع ذكر اهو كما كتشوف. هادو هما الذكور اللي عندنا. بالنسبه للاناث دابا الفلاش كيخلعوا مع الاخوان عليها كيخافوا، المهم غنحاول نقرب التليفون عاد نشعل الفلاش. بالنسبه للاناث هما هادو الاناث اللي عندنا، خليو الفلاش مطفي احسن. هادو هما الاناث اللي عندنا الاخوان، جوج د الاناث في الابيض باندد، واحد انثى في الاصفر. دابا ان شاء الله غادي نعملوا ملاقيه ديالو، خصني نلاقيهم في نهار واحد ان شاء الله باش نشوف شكون هما الزويجه اللي غتولف تدخل الانثى، شكون الانثى الاولى اللي غتستانس تدخل للصندوقه، باعتبار انهم جوج ديال الانثى تسمى فايت لهم والدين، واحد الانثى غتكون اول مره تتزاوج مع الذكر. دابا ان شاء الله غنشوفوا اللقو ديالو، وكذلك الذكر هذا غنردوا له الانثى ديالو ان شاء الله. زولناها له لمده اسبوع، خليناها حتى هي تهيج، حتى هو تبارك الله اللهم بارك رجع هايج الذكر ديال الزبره. حتى هو ان شاء الله غادي نعملوا له الانثى. ما عرفتش واش غنعمل له دابا، انا الصراحه بغيت نخلي الذكر د البادجي حتى نشري الانثى لهذا الذكر هذا باش نشوف حتى هما مع بعضياتهم ان شاء الله شكون هو الزويجه اللي غتفرخنا الاولانيه. اذا غنحايدو من القائمه الذكر ديال الزبره، ما غادي نلاقيوها شي بالانثى. غنعملو في هذا الفيديو هذا غنلاقيو غير الاناث ديال البادجي ان شاء الله. تبارك الله اللهم بارك، الذكور قمه الهيجان ما شاء الله. يعني ان شاء الله تشوفوا معنا عمليه التزاوج على المباشر ان شاء الله ديالنا الاخوان. كما كتشوفوا هادو جوج د الاخوات ما شاء الله لون واحد. هنايا عندنا الانثى في اللون الاصفر ما شاء الله. دابا الاخوان اللي قررت هو انني غنعطي هاد الانثى هادي، هاد الانثى الصفراء غنعطيها لهاد الذكر هذا ان شاء الله. شوفوا كيف كيطلل عليهم الاخوان ما شاء الله. هذه هي الانثى الاولى اللي عندنا قله، غنحاول نشبرها ما شاء الله كتعط، يعني ما نقدرش نصور لكم وانني كنشبرها، يعني غنشبرها نصور لكم ان شاء الله. هاي الانثى الاولى نقلناها ما شاء الله كتعط بزاف اللهم بارك الدرا باش انني نقلتها. استعملت القفازه الاخوان باش جبدتها. هي ما شاء الله الاخوان اول ملاقي عند الذكر. ردة الفعل ديال الذكر ما شاء الله. الانثى باقا مخلوعه بزاف، ولكن المبادره خصها تكون من الذكر حيت هو اللي دوز في القفص بزاف، يعني هي اللي داخله عنده جديده. كون كان دخل عنده هو القفص ديال الاخوان راه كانت تشبعو داك.
يعني من الأحسن يكون الذكر هو اللي مدوز في القفص باش تكون عنده السيطرة والهيمنة الإخوة. دابا كيحاول يبعد منا شويه كيش واقفه الاخوان، واقفه مخلوعه، ولكن المبادره خصها تكون من الذكر ان شاء الله. دابا غنحاولوا ننقلوا انثى اخرى ان شاء الله من ذكر اخر. هاي الانثى الاخوان عملنا لنا الذكر هذا ما شاء الله، اللهم بارك. جاوبت مع الاخوان واحد شويش مقارنه مع الانثى الاخرى كانت مخلوعه، مع انني بالدرا باش شبرتها يعني هي تبقى هوز بدل هوز بدل عليها. دابا كيحاول يتقرب منا الاخوان، هي باقا مخلوعه طبعا، هي في قفص ماشي ديالها، يعني ضروري غتكون مخلوعه وغتكون بخصات خوفا على راسها عندك يضربها ولا شي حاجه، واخا هو كيتغزل فيها ولكن هي باقا مخلوعه كما كتشوفوا مخلوعه وعيات كيفاش كتبات. دابا حتى ترتاح شويش عاد تقدر تتجاوب مع الذكر ان شاء الله. دابا غنشوفوا الانثى اللي بقات غنقلوها مع الذكر هذا الاخوان. الاخوان في هذه اللقطه كما كتشوفوا في عوض انني ننقل الانثى عند الذكر نقلت الذكر عند الانثى. اولا لان الذكر حنون كما كتشوفوه ما شاء الله، راه ما كيعطش تبارك الله، يعني شبرته غير بيدي ما احتاجتش القفازات. ثاني حاجه الاخوان حيت هاد الصندوقه هذه جات في الجهه المناسبه مقارنه مع القفص هذا، يعني هاد الصندوقه هذه جات كيتفتح لها الباب ديالها من هاد الجهه الاخوان، يعني من الجهه ديال الباب ديال الاكل، مقارنه مع هذه كانت جات في الجهه المعاكسه عندها باب. هاد القفص هذا عنده باب هنايا. دابا غنحط الذكر باش ما نخليش في يدي. ها هو الذكر ديالنا الاخوان، هذا الام ديالو هي اللي عملتها هذاك الذكر راه هو الاصفر، هذه هي الام ديالو الاخوان ما شاء الله. الذكر ديال العام اللي فات اول خدمه عنده الاخوان عملته مع هاد الانثى هذه فايت لا خدمت، يعني باش تعلموا حتى هو الطريقه ديال التزاوج وكذلك الطريقه ديال الاهتمام بالبيض والفراخ ديالو ان شاء الله. كما كتشوفوا ردة فعل ديال الذكر كيفاش العين ديالو البؤبؤ ديالو رجع اسود صغير ما شاء الله، كنتمنى يكون كيبان لكم. هذه الطريقه اللي كتدل على ان الذكر جاهز 100% ما شاء الله. شوفوا طريقه التعامل ديالو مع الانثى، اللهم بارك، يعني بحال اللي كيهضر معاها ما شاء الله. يعني واخا الذكر دخل عندها القفص ديالها، يعني القفص هي اللي كانت فيه، ولكن واخا هذاك قدر انه يفرض السيطره ديالو عليها ما شاء الله الاخوان. شفتوا لاحظتوا البؤبؤ ديال العين ديالو كيفاش رجع الدوره بيضاء كامله، ولقات غير انقطاع ديال البؤبؤ هي اللي بقات في السواد في الاسود. الطرق الاولى ديال التزاوج الاخوان هو الذكر كيحاول يوكل الانثى، هي نفس الطريقه اللي كيعملها الذكر هذا ما شاء الله. ما شاء الله الاخوان. نشوفوا ذكور اخرى كيفاش عملنا مع الاناث ديالها ما شاء الله، واش تجاوبت معاهم. هنا كما كتشوفوا الاخوان
اللهم بارك. الذكر باقي في المغازلة ديال الأنثى ما شاء الله. الأنثى بقات في بلاصتها باقا مخلوعة، ما عرفاش راسها تعتمل ولا كيفاش تتعامل مع الذكر، يعني حتى تدوز معاه واحد مدة قليلة. وهنايا عاوز الذكر والأنثى ديالنا ما شاء الله اللهم بارك. المهم الاخوان هادوما 3 الازواج اللي غنخدم بهم هاد العام هذا، هادو هما اللي كاينه هاد البركه اللي كاينه ان شاء الله، هما اللي غنخدم بهم ونطلبوا فيهم الله خير ان شاء الله. بركه علينا غير هادو الاخوان ونتولعوا فيهم، نتمنوا من انهم يعطيونا انتاج، وهذاك هو الاهم الاخوان ما شاء الله اللهم بارك. المهم الاخوان كان هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تدعموا الاشتراك في القناه باش نزيدو نقدموا الجديد. واخا هي القناه مخصصه 100% للحمام، ولكن مادام عندنا زويجات ديال بيروش ولا كذلك الزبره ولا كذلك الطيور البريه نتولعوا فيهم مره ان شاء الله. المهم الاخوان هذا هو الاخر ديال الفيديو ديالنا، السلام عليكم.